عندوش خالص. انا تليفون احسن منه. ده
انت ما عملتش اي حاجه فيه. وصلت احسن من العكر انت عايز تعمل ده خالص. تعالى انت قلت بقى الخبر ده كان مش كتير. لا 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 زودوا اعمل بص زودوا 50 متر واحنا بوقفوا وصفروا عشان قاعد اللون طار مره قاعد اللون خلاص ده خلاص انا هقعد ايه كده مره ومفتاح Thank you.